شوف للأمانة البانجان كان لو تقشر درب بدرب بيطلع قطرة. ايه ايه، لا بس انا بحبه هيك. لا انا بحب بحبه هيك سميك. درب بدرب قطرة. بحبه. لا لا لا. الشوربة يعني الملح بس رائعة. طيبة. لا طيبة. بس على الحفة. طيبة ايه. انا بحب احط لها جزرة بالاخير. الجزرة بتعطي كريمية شوي. حطيت جزرة. حطيت 200. اللبن طيب. ايه ايه ايه. بس بقى هي هي ريصة ريصة يعني رصة. هي قديمة قديمة. يعني بالعادة الكبة النية لازم شوي هيك تكون، عرفت شوي. هي قديمة ريصة ريصة يعني. هلا إذا شلفتها على الحيط تفختوا. شو شلفك فيه على راسك؟ تفخت لك نافوخك هلا. الفجل أطرى منا. ايه هو دبلان. شوفوا هاي بتجيبوا الباذنجانة تبعت الكارنيرك، okay؟ بتجيبوا فوق اللبن المتوم هكذا. هي ابدا ما هيك بتتاكل الكارنيرك، بس انه صدقوني بتطلع طيبة كتير. بعدين بتجيبوا الطشة تبعت المنطق، بتجي بندورة وزبدة، okay؟ ايش بنسوي؟ هيجي، شايفين؟ هيجي. بعدين بتجيبوا بقدونس، بعدين بتجيبوا لوز محمص، وعيشوا باللذة. افتحوا لي مطعم بسرعة. دحين دحين. خلص خلص بنتي، اعملي لي فنجان قهوة كأنه نزل ضغطي شوي. حسبي الله ونعم الوكيل. خلص ثالث يوم، خلص رمضان. ها غمضوا عين فتحوا عين، خلص الشهر. ايه خلصت السنة. إيه. الله يميتنا بس على الإيمان أحسن شيء. ايه ايه ايه. خلص الشهر. إيه. ويا رفاقي ودعوا. إيه، أطعم الله من أطعمنا وسقى الله من سقانا. والله الوصفة ذكرتني بأم صالح، عصير أم صالح. بتعرفي وين صارت؟ وين صارت أم صالح؟ هنغاريا، إيه، لا هنغاريا، هنغاريا. بنتها بعد ما تجوزت بقى بنتها الصغيرة عم تدرس طب، قالت لها ايش اتركها خلود. ايه طلعت لجنبها قالت بتقضي لها شوية وقت معها. ايه كويسة خلود. ايه لا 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 كويسة والله. والله شوفي بحسها بتزبط لابنك. ايه اعوذ بالله. ليش؟ شقرة محلاية هيك يعني، عليها رقبة وعليها خصر. يمو. اعوذ بالله. يا عيوني عيوني عدسات وشقرة صبغة. من وين جايبين هالتمر هندي؟ والله طيب حلو قليل وحمضه كويس. ايه عند قرنفل حلب في الشارع. فرجة والله فرجة هالقرنفل حلب فرجة.